هلا عنا رمضان وعنا الاكلات الزاكية، كلنا محتارين ايش بدنا ناكل على الفطور او على السحور. مشان هيك باكلتنا اليوم بدنا نقول لكم شوي من الاختيارات اللي ممكن تاكلوها وتعملوها بطريقة شوي اقل بالسعرات الحرارية، ونضمن انه عم ناكل اشياء زاكية. اول ما يقدم بناكل 3 تمرات، بنشرب كاسه المي او كاسه اللبن، بنقوم بنصلي وبنرجع بنشوف السفرة، بننقي كوب من الشوربة اللي موجودة قدامنا، سواء كانت شوربة عدس او شوربة خضار او شعرية. بعدين بننقي السلطة، ناكل صحن منها فتوش، سلطة جرجير، تبوله او اي نوع من انواع السلطات اللي موجودة قدامكم. بنشوف المقبلات وما بنقدر نقاومهم، مشان هيك بنفضل نكون المقبلات طابخينها بطريقة صحية، محاولين نشويها ما نقليها عشان نقلل من السعرات الحرارية. ايش المقبلات؟ بنقدر ناكل سمبوسك او بنقدر ناكل كبه، بنقدر ناكلهم مع لبن بخيار او حمص، بنقدر نغمسهم يكونوا فعليا محشيين حمص او محشيين خضار او محشيين لحمه او محشيين جبنه، نقدر ننقي اي نوع منهم. بعدين بدنا نشوف الاكلات الرئيسية، ايش الاكلات اللي احنا بنقدر ناكلها. انا شخصيا بفضل هذا الصحن واللي هو المخشي. كيف نقدر نعمل المخشي؟ نقدر نشوي الكوسه ما نقليها، نقدر ننقي اللحمة اللي جواتها تكون مشفيه وما فيها سعرات حرارية عالية جدا، فيها لبن ما فيه سعرات حرارية كمان عالية، بنقلل الملح وبننبسط بالوجبه. بعدين بدنا نحلي بايش بدنا نحلي؟ فواكه، قطايف مشوية او ال rice cakes اللي عليها زبدة الفول السوداني مع نوع من انواع الفواكه اللي هي الموز او الفراوله. بنكون فشينا قلبنا واكلنا إشي من الاشياء الحلوة. طيب بدنا نتسحر يا مجد، ايش بدنا ناكل على السحور؟ نقدر نعمل chicken pie او فطيره الدجاج، المهم بدون كريمة وبدون حليب وبدون جبنه، نحط فيها دجاج وخضار. او ال option الثاني لفائف ال beef wraps او الشاورما اللي احنا بنقدر نحط جواتها تبوله او ستيك. محتارين ومش عارفين شو تاكلوا؟ تقدروا توصوا اكلكم من The Nutribox، تضمنوا اكل صحي قليل بالسعرات الحرارية، ورمضان كريم عليكم.